ملك المغرب والملك محمد الخامس وولي العهد الحسن الثاني، قلت بأنه كانت مساعدات كبيرة للثورة الجزائرية. هل يمكن تكلمنا باختصار عن هذه الأشكال تاع المساعدة تاع الشعب المغربي؟ الشعب المغربي الأولى في العيد الكبير كل الجنود تاع الكباش يلموهم كامل من الشعب، يبيعوهم ويعطيونا دراهم للجبهة. هذا من ناحية الشعب. من ناحية الملك ولا الملوك يعني ولا السلاح كي يجي لحنا من الخارج، يجي ينزل في دار البيضاء، شكون اللي يستقبلوه؟ مغاربة. الجيش الملكي. الجيش الملكي هو اللي يستقبل، يخبيوه عندهم ومن بعد يعيطونا احنا نديوه. هذا في وقت محمد الخامس وفي وقت حسن الثاني. حسن الثاني قال لك شوفوا احنا نعطيكم السلاح، وعطونا السلاح هما بروحهم. قال لك بصح ما نحبوش كرتوشه واحده تحكي بها في بلادنا، نديوه نروح ديراكت ندخلوه ولا ندخلوه. هكذا كان الحال. انا خطراها انا مازال عقل عليها، جاب لنا قال لي شوف نهار فلان انه بوصوف يقضى المسؤوليه تاع الارمامون ورابطه مون جينيرال، قدمني الحسن دو، قدمني السفير روسيا، قدمني السفير يوغوسلافيا، سفير بلغاريا. قال لهم كل ما قص السلاح ولا كذا سي منصور. سي منصور. إيه ما دونك من ناحيه المغاربه يعني في الحقيقه ما نجموش نكروه، ما نقدروش ننكروه هذا، مش نكروه. بالك الناس اللي ما على بالهمش يقول لك هذا راه يبالغ، مي انا ما نبالغش انه هذا انت عشتها انت كمسؤول. أنا عشتها. وباش نزيد حاجه، انا ما كتبتش كتاب على الثوره الجزائريه، كتبت الكتاب على الشيء اللي شفته. شاهدتك في ميدان تسليح في الجهه الغربيه. هذا هو.